الاخوان كلكم كتعرفوا ادم بن شقرون والام ديالو. ادم بن شقرون هو ذاك الزمحي، هو ذاك الهويمل اللي كان مشى للسعودية وقداو فيه الغرض اللي قداو، ودابا رجع لعند امو، وامو ولات كتستثمر فيه، ولات كتبيع فيه، لقات الفلوس كيدخلوا، ما بقى كيهمها حتى شي حاجة. غنوريه لكم شوفوه ومن بعد غنكملوا الفيديو. هو هذا اللي كان هرب لامو ومشى للسعودية وكانت كتقلب عليه، ومن بعد من رجع لقات الفلوس كيدخلوا ولات كتستثمر فيه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هانتوما شفتوا منين دقت الفلوس ولات كتمثل هي وياه. شوفوا المنكر، شوف شوف هاد الام هادي الاخوان منين ولات كتستثمر في ولدها ولات كتدخل الفلوس، الناس مابقاش كتخليهم ينعسوا مساكن. شوفوا شنو وقع لها مع الجيران. حنايا كنعانيو مع هاد السيدة هادي، كنكونوا ناعسين كنسمعوا الصداع بالليل، كيطرقوا ال live مع 11 د الليل، كيساليو حتى 4 5 الصباح، تخسر الهضرة، كلام فاحش. حنا كنعسو حدا الوالدين ديالنا، ما بقينا كنحشموا، بقينا شي كنقدروا ندخلوا حتى للديور ديالنا. تخيل حنايا ناعسين ل4 الصباح كتسمع اسد اسد اسد، كبيسو كبيسو. السيدة عينا ما نهضروا معاها بالاحترام، الجاره الله يرحم والديك، حنا بلي كنكونوا ناعسين. جات عندنا دابا عاد من بعد ما عملنا واحد ال live، خرجت كتسب وكتغوت، خرجت بالهراوه في يدها، وعاد تابزت مع واحد المساكينة كما كتشوفوا راه هو اللي. انتم الاخوان هاد الناس هادو ملي تشكاو وما عجبهمش الحال هادشي اللي كدير، كتخليهم شي ينعسوا، الكلام الفاحش وتخسار ديال الهضرة. فلما مشاو شكاو بها، اجي تشوفوا شنو دارت لهم. انتم كما كتشوفوا الاخوان راه ضرباتو بواحد الهراوه، ها هو قطع، ها هو كتهز فيه، ما عرفتش مسكين واش يعيش ولا لا، ولا غيديوه للسبيطار دابا. ها هي ضرباتو بزرواطه وهي تعرات عليهم. شفتوا الفلوس اش كيديروا. انا حاجة واحدة اللي ما بغيتش تفهم ليا، النيابة العامة والسلطات فين كاين من هادشي؟ هادشي راه ولينا كنشوفوه بكثرة، هادشي راه ولا كيخلع وكيقول لك ربي ما كيعطيناش الشتا. راه اخطر حاجة ما يمكن هي هاد قوم لوط، والمشكلة كتستروا عليهم. واش ما كتعرفوش بان راه قوم لوط صيفط لهم ربي الملائكة من 7 سماوات نزلوا لعندهم، وحتى المراة ديالته اللي ما كانت كتعاونهم واللي كانت كتستر عليهم حتى هي خدات النصيب ديالها من العذاب. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما عرفتش انا السلطات فين كاينه، وهاد الناس هادو ولاو يصلون ويجولون، ولا عندها هادشي عادي وجاري به العمل، اللي حنا في دولة اسلامية.